البصل يقوي النظر. كذا ب10. كدا البسطه بنوه. كذا ب10. كذا ب10 كذا ب10. كذا. l'appétit هي الشهية. ايه ouvrir l'appétit، فتح الشهية. فكاهي. واحد يعود يمديكوتي نعليه بالبين هذيك، يدي شلاطه ولا كذا ويروح يضحكوا ماكسري اللي لدارهم عادي. طول خرج متنوي دخل فرحان. كعد عندك مشكل ولا حاجة في الدار ولا كذا، لازم تخليها في الدار وتجي هنايا بدل كاع العقلية. نهار اللي تصور ال journée ومصروفك لوليداتك، روح دير كراعك في الدار. ما بياش السلعة بيا محمد، هذا المخلوق هذا كي نشوفو نفرح moralement نريح. انسان هو البشوش تاعو في المعاملة نتاعو، البيع تاعو، انسان يعني يخليك كانك ماكش تحس بسعادة. بوني الشلاطه هو كنا هو 3 5. طلع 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 بوي بوي زوج بوي. هكذا. الحمد لله يا رب العالمين. Les mains noires mangent le pain blanc. يدين الموسخين هذو ياكلون خبز البيضاء. و cherches tu trouves، حوست تلقى. مانيش عايش الفوق الفوق، ماني طايح الارض. ناكل ونشرب والماء وكسره والماء والراس في السماء، والحمد لله يا رب العالمين. خبزه تجيك شتدي تديها حلال، حبيت تديها حرام. كان صبرت لها تديها حلال، كان بديت شاطر لها تديها حرام. هذه شلاطة ouvrir l'appétit، فتح الشهية، البصل يقوي النظر.